اللي بعد معتز دين وحسني عبد ربه ما حدش بيشوط. كان الاول اي مدير فني في فرقه في الفرقه دايما خلي بالك مثلا الاسماعيلي ده عندهم حسني بيشوط مش عارف دايما ايه. التصويبات بتبقى حل المدير الفني طبعا انا في تكتل دفاعي، فالتصويبات بتبقى هي الحل. التصويبات دي يعني في كور او شوط بيحل لك مواقف كتيره جدا في المباراه زي ما حضرتك بتقول. انا الاهداف بتاعتي لغايه دلوقتي الحمد لله في الاذهان عند الناس ودايما بتتعرض، اللي هي اجوان حلوه واجوان مؤثره وبتجيب 3 بونت بتوع المباراه، فدي الحمد لله اللي فرقت مع الواحد. فلغايه دلوقتي احنا محرومين من التصويب، محرومين من اللمسه الجماليه. ابراهيم سعيد يا كابتن كان فيه نفس الميزه برضه، كان بيشوط كان ابراهيم سعيد، محمد شوقي، كان ابو الدهب. شوقي كانت رجله مش مظبوطه قوي يعني بس على الاقل كان بيشوط. انت النهارده حتى ما فيش المحاوله اللي على المرمى. يعني انت حمزه الجمل برضه عشان كابتن حمزه في ناس كتير، كابتن هادي خشبه، فكابتن هشام حنفي، الناس دي كلها كانت بتشوط عندها القدره، كابتن سمير كمونه، كابتن سمير. فانت النهارده الكوره اللي بيضايقك وانت بتتفرج على اي مباراه، الكرة متهيئة ومظبوطة وعلى ال 18 تحس ان وانا بتفرج في التلفزيون يا عم شوط، تلاقيه يروح مباصيها. فما تشوط ساعد نفسك. هو زي ما بقول برضه هو التصويبات بتبقى حل في التكتل والبحثيه، بتبقى طبعا حتى يعني تاخد لقب مثلا المدفعجي، الناس كفايه لغايه دلوقتي مثلا بتقابلني الحمد لله في الشارع، فين ايام الشوط، فين ايام الاجوان الجميله، الناس دلوقتي كل الاهداف ايه؟ كرة عرضيه، فاول، كورنر، ما عادش حد بيجيب اجوان حلوه. كابتن كده الفقره الاولى خلصت وندخل الفقره الثانيه، خفايا واسرار. خفايا واسرار كابتن معتز دين، اصعب مباراه ليك؟ اصعب مباراه ليا كانت اول مباراه ليا اهلي وزمالك. كنت انا لسه متصعد وانت لسه ولد صغير 18 سنه ولا 19 سنه وانا في الزمالك، وفنجاده لسه مصعدني وراجعين من البرتغال، واول مباراه ليك ضد النادي الاهلي في السوبر. كان في جماهير طبعا اهلي وزمالك. الجماهير كانت لسه فانت لسه صغير واول لسه مباراه ليك مع الفريق الاول، عايز تثبت نفسك، عايز تحط رجلك في الدرجه الاولى عشان ما نزلش تاني ناشئين. الراجل حط ثقه فيك، فانت لازم يعني تقول له اللي انا موجود، وبتلعب في وسط نجوم كبار. فدي كانت صعبه جدا بالنسبه لي، كانت عنق زجاجه. مين المميزين في الزمالك في الوقت ده اللي انت صعدت فيه؟ كابتن حازم امام، كابتن حازم طبعا، كابتن طارق السعيد، طارق السيد، تامر عبد الحميد دونجا، بشير التبعي، الأباني. فترة ذهبية برضو للزمالك طبعا وليد عبد اللطيف، عبد النتيجة خلصت جمال حمزة. النتيجة خلصت كام ساعتها؟ خسرنا بالضربات الجزاء. لعبنا المباراة خلصت والسوبر ده خلص ضربات جزاء وخسرنا بضربات جزاء. قرار خدته وندمت عليه؟ مشياني من النادي الاهلي، عشان انا اصريت ان انا امشي من النادي الاهلي عشان الفترة دي ما كنتش بلعب، وكابتن حسام بدري ما كانش بيعتمد عليا، انا اللي طلبت امشي، فندمت ان انا مشيت. يعني انت كنت مصدوم ساعتها ولا كابتن حسام كان مستواك يأهلك انت ما تلعبش؟ لا هو كان بيلعبني وكنت ماشي معاه كويس، لكن هو الراجل يعني رحنا تركيا، معسكر في تركيا، وحسيت ان انا باين طبعا من خلال المباريات الوديه الاستعدادات اللي هو كان تريزيجيه لسه طالع، فبيلعب تريزيجيه، فواضح ان انا خلاص على مدار الموسم انا مش في دماغه، فبلعب 10 دقائق ربع ساعه ما العبش خالص، فحسيت ان انا مش هيبقى ليا دور، وانا مش بحب ابقى. كابتن حسام عمل نفس القصه مع كابتن بلال وكابتن متعب وشريف اكرامي. انت عارف دايما لعيب الكوره بيبقى عايز دايما يبقى متواجد، عايز يبقى طبعا دايما في المستطيل الاخضر، فبيبقى صعب عليه. كانت تفرق معاك لو اتعامل معاك نفسيا؟ طبعا يعني حتى انا ما هلعبكش بس نفسيا انت موجود طبعا. وانت يعني انا لما اتكلمت في الموضوع، كابتن سيد ابو حفيظ ده طبعا اخويا الكبير كلمني بمنتهى الشياكه والاحترام، انت من اللعيبه الكبيره ازاي وي ومتمسك بيا، طب اصبر هكلم الكابتن حسام. يعني الراجل بيبين لك يعمل احتواء. فطبعا الموضوع لما راح لكابتن حسام هو واضح ان انا ما كنتش في دماغه خالص، فالراجل يعني وافق ان انا امشي. انت عارف لو انا كنت منتظر منه طب اصبر هتيجي الفرصه، كلمني حتى لو مش هتلاعبني زي ما حضرتك بتقول، بس اديني الثقه، اتمرن هتبقى كويس، انت ليك دور، انت هتفرق معاك، كنت تتمسك بيا. لكن طبعا لما لقيت اللي هو كده انا اتمسكت ان انا امشي، لكن لو رجع بيا الزمن مش همشي من النادي الاهلي. امنيه بقى كان نفسك فيها وما اتحققتش؟ ان ابويا الله يرحمه كابتن اينو يشوفني وانا مدرب، زي ما شافني وانا لاعب وحققت بطولات الحمد لله، وشافني في الملعب كتير وكان بيلف ورايا. كان نفسي يبقى موجود لما بقيت مدرب وبقيت مسؤول عن فرقه كامله، والنجاحات اللي انا عملتها الحمد لله في قطاع الناشئين في النادي